النهاردة هنعمل الايلاينر الطبيعي بطريقة سهلة جدا وسريعة وب3 مكونات بس مش اكتر. تعالوا نشوف مع بعض بقى هنعمله ازاي. هاخد نص معلقة من شمع النحل وهنزل عليها بمعلقة كبيرة من زيت الجوجوبا، وهاخدهم يدوبوا مع بعض في الميكروويف، مش هياخدوا وقت طويل. قبل ما يدوبوا هبتدي انزل بمعلقة فحم كبيرة جوه العبوة اللي انا هعمل فيها الايلاينر. بس انا كان مفروض ان انا اخد بالي من ان هو ممكن يعني يقع بره وكده، فكان ممكن ان انا انزل من خلال قرطاس او انزل من خلال قمع او كده. يبقوا خلوا بالكم من النقطة دي. بعد ما الشمع وزيت الجوجوبا داب هبتدي انزل فوق الفحم اللي جوه العبوة، وهنزل بشويش وهبتدي بقلب مش بخل اسنان، بقلب بالخلة اللي هي بتاعت شيش طاووق. هو ده الحل الوحيد. انت محتاجة حاجة رفيعة تقلبي بيها، فمش هينفع غير كده يعني مع الأسف. بقلب شوية وبعدين برجع انزل ببقية الشمع وزيت الجوجوبا بتاعي زي ما تشوفوا دلوقتي. بكمل تقليب شوية. بعد ما ابتدى ينشف شوية بقلبه تقليبة أخيرة عشان اطمن ان الشموع بتاعتي ممزوجة كويس. وهنضف بقى بقية اللي هي الحواف بتاعتها بسرعة من على العبوة، عشان لو مسك بتبقى مشكلة، فلازم تنضفي أول بأول. وبعد كده اسيبها بقى تمسك براحتها ونشوف النتيجة بعد كده. هنا بعد ما مسكت بنجرب بقى مع بعض. لو انتي بتحبي الايلاينر غامق قوي ممكن بدل ما تحطي فحم تحطي لون اسود اوكسايد. محدش يسألني احط ايه بدل زيت الجوجوبا، لانه ما ينفعش تبدليه باي زيت تاني، لان زيت الجوجوبا يعتبر زيت شمعي، فده يعني مكون اساسي في الوصفة. الحاجة الوحيدة اللي ممكن تبدلوها هي الفحم، انك تبدليها باللون الاسود اوكسايد بس كده. ولو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وتسيبيلي كومنت، واشوفك ان شاء الله في فيديو جديد.